اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیعہ اعمال سینٹر کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز بر وقت آپ کو مل سکے۔ اتوار کے دن کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الذی لا ارجو الا فضلا ولا اخشى الا عدلا ولا اعتمد الا قولا ولا امسك الا بحبله بك استجير يا ذا العفو والرضوان من الظلم والعدوان ومن غير الزمان وتواتر الاحزان وتوارك الحدثان ومن القضاء المدة قبل التأهب والعدة وإياك أسترشد لما فيه الصلاح والإصلاح وبك أستعين فيما يقترن به النجاح والإنجاح وإياك أرغب في لباس العافية وتمامها وشمول السلامة ودوامها وأعوذ بك يا ربي من حمزات الشياطين وأحتذر بسلطانك من جور السلاطين فتقبل ما كان من صلاتي وصومي واجعل غدي وما بعده أفضل من ساعتي ويومي وأعذني في عشيرتي وقومي واحفظني في يقظتي ونومي فأنت الله خير حافظ وأنت أرحم الراحمين اللهم إني أبرأ إليك في يومي هذا وما بعده من الهادي من الشرك والإلحاد وأخلص لك دعائي تعرضا للإجابة وأقيم على طاعتك رجاء للإصابة فصل على محمد خير خلق الداعي إلى حقك وأعذني بإذنك الذي لا يزام واحفظني بعينك التي لا تنام واختم بانقطاع إليك أمري وبالمغفرة أمري إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد